أهلا بيكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج الحمى والسخونة الشديدة، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بيكم. ارتفاع درجة حرارة الجسم أمر يحدث للكثيرين ولا يسبب القلق في أغلب الأحيان، فالحمى ليست مرض خطير وفي العادة تكون خفيفة، إلا أن البعض ينزعج منها ولا يعرف ما الذي عليه فعله. وسنوضح لك في هذا الفيديو طرق علاج الحمى أو السخونة في خطوات بسيطة وسهلة. ونبدأ أولا بتعريف الحمى. فالحمى هي ارتفاع درجة حرارة جسم الإنسان عن معدلها الطبيعي، أي تزيد حرارته عن 37 درجة مئوية. والحمى آلية دفاع عن النفس يستخدمها الجسم والجهاز المناعي عند مهاجمة الميكروبات أو الفيروسات له، فهي ليست مرضا في حد ذاته وليست خطيرة للبالغين، وكل ما عليك فعله أن تعرف كيفية التعامل معها. ونبدأ أولا بعلاج الحمى الخفيفة. والحمى الخفيفة هي مجرد ارتفاع بسيط في درجات حرارة الجسم، وتحتاج للراحة حتى تستطيع الشفاء منها. وإليك خطوات العلاج. أولا قياس درجات الحرارة. فعندما تشك أنك مصاب بالحمى أو تفكر في علاج الحمى فلا بد من قياس درجة الحرارة بالترمومتر. وهناك عدة أنواع من الترمومتر التي يمكن أن تستخدمها عن طريق الفم أو الأذن أو على الجبهة، وهذا النوع الأخير عادة ما يستخدم مع الأطفال. ودرجة حرارة الجسم الطبيعية تتراوح بين 36 و 37 درجة مئوية، وارتفاع درجة الحرارة عن ذلك يعني إصابتك بالحمى، وحينها عليك قياس درجة الحرارة مرتين في اليوم لتطمئن إن كنت تتحسن أم لا. ثانيا لا تتناول الأدوية. فالحمى الخفيفة ليست مرض، لذا لا تحاول تناول الأدوية لعلاج الحمى لأنها قد تجعل الحالة أسوأ أو تخفي أعراضها. وإذا كنت تشعر بالانزعاج فعليك ملازمة الفراش وتناول الحساء الساخن ومشاهدة التلفزيون أو قراءة الكتب. ثالثا البقاء في المنزل. فإذا أصبت بالحمى عليك البقاء في المنزل لتستريح وحتى لا ترهق جسمك وتستغرق وقتا أطول للشفاء، وأيضا حتى لا تنشر العدوى إذا كانت الحمى بسبب البرد. وإذا عطست أو سعلت عليك تغطية فمك وأنفك وغسل يديك، ولا تستخدم أدوات الطعام لشخص آخر. رابعا الراحة والنوم. عليك أن ترتاح ولا ترهق نفسك أو تتحرك، بل لازم الفراش، لأن النوم يساعد الجسم على التعافي ويوفر طاقة الجسم ليستطيع محاربة الميكروبات. خامسا حافظ على ترطيب جسمك. فالجفاف من أهم أعراض الحمى، فعليك شرب الكثير من الماء لترطيب جسمك، وشرب السوائل المختلفة مثل الحساء والعصائر والشاي. وإذا شعرت بالغثيان يمكنك أن تمتص قطع الثلج. وعلامات الجفاف هي جفاف الفم والجلد وقلة التبول وتغير لون البول إلى الداكن والشعور بالتعب والضعف والإرهاق. وإذا أصابك الجفاف الشديد لابد من استشارة الطبيب أو الذهاب للمستشفى. سادسا تناول الطعام. فقد تفقدك الحمى شهيتك للطعام، لكن عليك أن تتناول الطعام لتمد جسمك بالمعادن والفيتامينات الضرورية لمكافحة الميكروبات وعلاج الحمى. وينصح بتناول الطعام الصحي المتوازن الغني بالخضروات والفاكهة والحبوب والحساء. وإذا كنت مصاب بالتهاب الحلق أكثر من شرب السوائل الساخنة والشاي. سابعا خفض الحرارة بالكمادات الباردة، حيث ينصح بعلاج الحمى وخفض حرارة الجسم باستخدام الكمادات الباردة وليست المثلجة على الجبهة والعنق، وحافظ على تهوية غرفتك. ثامنا الأدوية المسكنة، حيث يمكنك تناول الدواء المسكن إذا لم تتحمل أعراض الحمى مثل الصداع وألم الجسم والتعرق. ولاحظ أن المسكن يخفف من الأعراض ولا يعالجها. وإذا كنت تعاني من أمراض في الكلى أو الكبد أو المعدة يمكن للكبار تناول الإسبرين كمسكن، لكن ممنوع إعطائه للأطفال فهو خطر على صحتهم. والآن نأتي إلى التعامل مع الحمى الشديدة. فقد تصيبك حمى شديدة وترتفع درجات الحرارة عن 39 درجة مئوية، وعندها علاج الحمى قد يأخذ وقتا أطول وتحتاج لاستشارة الطبيب. فعند ارتفاع درجات الحرارة عن 40 أو 41 درجة مئوية عليك الذهاب إلى الطبيب فورا، خاصة إذا عانيت من أعراض مثل الجفاف والهلوسة والتشنجات. وقد يصف لك الطبيب أدوية لعلاج السخونة، أو قد تذهب للمستشفى إن كانت الحمى شديدة وتحتاج للرعاية الطبية. وهناك أعراض إذا ظهرت عليك فيجب الذهاب إلى الطبيب فورا،
مثل الصداع الشديد وتصلب الرقبة وتورم في الحلق والطفح الجلدي أو القيء الذي لا يتوقف أو وجود ألم في الصدر أو صعوبة في التنفس أو وجود وجع في البطن أو ألم عند التبول أو ضعف في العضلات وثقل في اللسان أو تغيرات في الرؤية أو اللمس أو السمع. والآن ننتقل إلى الحمى عند الأطفال. فعادة ما يصاب الأطفال من عمر 5 شهور إلى 6 سنوات بالحمى، خاصة بعد التطعيمات، وهو أمر غير مقلق ولا يحتاج الأمر إلى علاج، ولكن يمكنك إخذاره للطبيب للإطمئنان. وعلاج السخونة للأطفال الرضع يحتاج لمراقبة ورعاية شديدة والتعامل الحذر والذهاب فورا للطبيب، خاصة إذا كان عمر الرضيع 3 شهور وزادت الحمى عن 38 درجة، أو إن كان عمره من 3 إلى 6 أشهر ودرجة حرارته أعلى من 38.9 درجة مئوية، أو في حالة كان عمر الطفل من 6 أشهر لسنتين وزادت درجة الحرارة عن 39 درجة مئوية وصاحب ارتفاع درجات الحرارة أعراض مثل البرد. وملخص الحلقة أن علاج الحمى ليس بالأمر الصعب، وهو في أغلب الأحيان لا يأخذ وقتا ولا يحتاج للذهاب إلى الطبيب، ولكن لابد من ملاحظة الأطفال إذا أصيبوا بالحمى والذهاب به فورا في حالة ارتفاع درجة حرارته عن 38 درجة مئوية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.